هناك مجموعة من الأنظمة التكميلية التي يتم تفعيلها تلقائياً في مواقف مختلفة أثناء القيادة، وبإمكانك إيقافها يدوياً في حالات الطوارئ. نظام التحكم بثبات السيارة VSC، ونظام التحكم الفعال في قوة السحب TRC. عند إيقاف المحرك بعد إغلاق نظامي VSC و TRC، سيتم إعادة تشغيلهما تلقائياً عند تشغيل السيارة مرة أخرى. عند إيقاف كلا النظامين، سيتم تعطيل وظيفة TRC تلقائياً عند زيادة سرعة السيارة. عند تشغيل نظام الفرامل بشكل مستمر، من الممكن زيادة سخونة مشغل الفرامل. عندها سيتم إصدار صوت تحذيري وإضاءة مؤشر TRC OFF للتنبيه، لذا قم بإيقاف نظام الفرامل وتابع القيادة. صدور أصوات واهتزازات من الأنظمة السابقة أثناء عملها يعد أمراً طبيعياً ولا يشير إلى وجود خلل فيها. قد تشير إضاءة مؤشر الانزلاق إلى وجود خلل في نظام VSC و TRC. راجع وكيل تويوتا في هذه الحالة.